السلام عليكم. كيف قلت لكم في اخر فيديو انا غنحط السيت فين يمكن لكم تلقاو لي فورماسيون في لا ريجيون دو سود. لو سيت هو www.orientation.fr orientationsud.fr. هذا هو لو سيت. انا غندخل لو سيت وغتشوفوا. فوالا هذا هو لو سيت اللي غادي تلقاو فيه لي ديبارتمون دو سود. انا باش غنقلب فورماسيون ريشيرشي اون فورماسيون. هنايا عندكم فورماسيون كاين هنايا ميتيي. بالنسبه الى بغيتي بور ديكوفرير ان ميتيي يمكن لك هنايا لي فيش ميتيي غادي تلقى، يعني غادي تلقى كاع تلقى فيه لي كومبيتونس دان ميتيي. par exemple الا ما قدرتيش تاخذ لا ديسيزيون tu vas faire quoi comme formation، هذا غادي يمكن يساعدك لي فيش ميتيي، يمكن له يساعدك باش يعني pour découvrir les métiers en France. par exemple غادي نكتبوا هنايا assistante juridique. فوالا assistante juridique غادي يعطيني لو فيش ميتي. انا نشوف واش عطا. نو ما عطاش. بون غادي نقلب بالالفابي. ندير باغ اكزومبل هادشي غير الا بغيتي بحال دابا تقلب غير تقلب بازار على لي ميتيي ما عندكش فكره، بغيتي تاخذ فكره باغ اكزومبل ادجوان ادمينستراتيف، administratrice de biens, administratrice de logiciels de laboratoire etc. هادي غير باش الا بغيتي تطالع، يعني تطالع باش تكتشف لي ميتيي وصافي. ليسونسيال انا غادي نوريكم كيفاش تقلبوا على لا فورماسيون. au cas où vous avez décidé vous allez faire quoi comme formation. غادي تدخلوا فورماسيون. نتوما كتشوفوا درت فورماسيون ريشيرش اون فورماسيون باش عطاتني هاد لاباج هادي، باش عطاتني هاد لاباج اللي غادي نقلب على لا ليست دي فورماسيون كي يعني كي سون فينونسي بار ليتا. الوغ هنايا غادي نكوشي هادي فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو. كاينه فورماسيون ابرونتيساج. هادي فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو كنظن راها واضحه. هادي فورماسيون كونتينيو يعني غالبا كتكون entre 3-4 mois jusqu'à 8 ou 9 ou 10 mois. بالنسبه فورماسيون ابرونتيساج هادي بالنسبه للناس اللي عندهم moins 29 ans كيمكن لهم يديروا فورماسيون اون ابرونتيساج. هادي كدير 2 jours في ليكول ou bien 3 jours في ليكول et 2 jours في l'entreprise ou bien العكس كدير 3 jours في ليكول et 2 jours soit كدير 3 jours في ليكول 2 jours في l'entreprise ولا كدير 2 jours في ليكول 3 jours في l'entreprise وكتخلص comme un salarié. هادي ce qu'on appelle formation en alternance ou bien des études en alternance. غير هي دوماج في لا لوا اي واحد عنده الحق باش يدير l'alternance mais puisque في لا لوا الا كنتي ديباسي 29 ans يعني كانت عندك 30 ans et plus tu as le droit de toucher un salaire de SMIC. ولكن pour les entreprises ils n'acceptent pas. ما يبغيوش يجيبوا واحد 30 ans و ils sont obligés باش يخلصوا un SMIC
il préfère يجيبوا شي واحد يبقى في l'entreprise toute la semaine ou يتخلص un salaire de SMIC. C'est pour ça il n'accepte pas plus de 29 ans. Parce que إلا كانت عندك قل من 29 ans ما كتخلصش bien sûr SMIC qui يكون salaire ديالك entre 600 et entre 500 et 700 euros. C'est pour ça c'est un peu compliqué باش تلقى la formation en apprentissage ou en alternance après l'âge de 29 ans. Alors هادي كنعاود هادي بالنسبه للناس اللي مازالين صغار في اللاج يمكن لهم يديروا فورماسيون ان ابرونتيساج ولكن خص يكون عندك لو سوفل باش دير دي زيتود بور 2 ans. يعني ماشي بحال فورماسيون بروفيسيونيل كونتيني هادي كتكون توجور كيكون فيها ان an et moins كتكون entre 6 mois et 1 an ما كتعداهاش. وبالنسبه للفورماسيون ان ابرونتيساج كتكون sur une longue durée يعني 2 ans. وبالنسبة la formation en professionnalisation, c'est pareil, c'est la même chose que formation professionnelle continue. Ce que je vais faire, غادي ندير le filtrage partout باش تشوفوا كاع les formations اللي كاينين. غنديرهم كاملين، غندير formation professionnelle continue وغندير formation en apprentissage. غندير formation professionnalisation. وغندير حتى فورماسيون سكولير يونيفرسيتير بالنسبه للناس اللي مازالين كيقراو في اليونيفرسيتي وبغاو يديروا اون فورماسيون بروفيسيونيل. باش نقول لكم اون فورماسيون بروفيسيونيل سي لا ميور solution, c'est la meilleure solution pour les gens qui ont dépassé certain âge. علاش؟ باسكو هنايا اللي بغيت نقول لكم هنايا في لا فرنسا ولا في اي بلاصه toujours l'université, les études l'université, ce sont des études théoriques. À part les universités techniques. Et les universités techniques, le problème qu'ils n'acceptent pas les étudiants qui ont déjà arrêté les études. Par exemple, دخلتي لفرنسا, tu as déjà arrêté tes études pour quelques années après. دخلتي لفرنسا c'est un peu compliqué باش تدخل déjà c'est un peu compliqué باش تدخل l'université et pour l'université technique c'est encore pire. علاش؟ حيت ils n'acceptent pas les universités techniques après certains âges par exemple avec 29 ans 30 ans c'est pas facile باش يقبلك. Peut-être ils vont pas t'accepter les études techniques. Et pour faire des études théoriques les études théoriques كلكم راكم عارفين ان les études théoriques يعني ما غتاخدش شي تجربه في سوق الشغل. يعني la meilleure solution باش pour s'intégrer dans le marché du travail c'est soit faire une formation technique soit s'inscrire dans une université technique. Alors هادي قلنا بالنسبه للناس اللي مازالين كيقراو في اليونيفرسيتي او لا تسجلوا في اليونيفرسيتي باش يقراو بغاو يبدلوا يديروا لا فورماسيون professionnelle. Alors ce qui fait moi je vais faire le filtrage par les quatre options باش يلقى لي كاع les formations professionnelles et les formations scolaires et universitaires etc. Alors غادي ندير غوشيرشي نشوف شنو غادي يعطيني. Voilà, هو عطاني la liste de toutes les formations يعني بلا ما ندير فلتر. هنايا راه عطاني لي فورماسيون يونيفرسيتير وعطاني لي فورماسيون بروفيسيونيل اكسيتيرا. هنايا كاين le filtre par département. هنا كاين les départements du sud وهنايا كاين filtrage par le niveau. Par exemple عندك niveau bac ou la niveau bac plus 2 غنديرو niveau bac plus 2 juste pour exemple باش تشوفوا les formations اللي غيعطيني. Voilà. هنايا j'ai filtré par bac plus 2.
الوغ هاد لي فورماسيون اللي عطاني كلهم كيعطيوك ان ديبلوم و ان تيتر ايكيفالون ا باك بلس 2. هنايا راه عطاني بزاف ديال لي فورماسيون. هانتوما كتشوفوا هنا كاين بلوس كو 10 باج ديال لي فورماسيون. هانتوما باغ اكزومبل انا غناخد باج 7 غير كوم بازار الي لا. نحاولوا ندخلوا لاي فورماسيون هنايا، غنحاولوا نجربوا هذه باشلور ريسورس هيومان. غندخلوا لهاد لا فورماسيون تشوفوا فوالا. هنا كيعطيك لي زوبجيكتيف ديال هاد لا فورماسيون هادي. Le bachelor est un diplôme international permettant des équivalences dans de très nombreuses universités ou écoles du monde entier. Alors, هاد لا فورماسيون هادي بالنسبة للناس اللي في اليونيفرسيتي وباغيين يعني باغيين يديروا une formation professionnelle. انا غنحاول نعطيكم ان اكزامبل. غادي نحاول نفلتري جوست avec des formations professionnelles continues لان لا plupart des gens اللي كيبقاو واحلين وحاصلين وبلوكي سو سون دي جون اللي انقطعوا على الدراسة. يعني ils ont quitté la fac, ils ont quitté les études pour des années et ils ont déjà eu des diplômes et ils sont bloqués sur ils sont bloqués pour trouver un emploi ou pour trouver la formation qui يعني اللي توالمهم. alors غادي نرجع لاباج الاولى باش غادي ندير لو فيلتر par formation professionnelle continue. يعني بلا ما ناخدو هذه ديال formation scolaire universitaire، ولكن اي وحده كانت في اليونيفرسيتي وتسجلات في اليونيفرسيتي وبغات تبدل اون فورماسيون بروفيسيونيل يمكن لها تقلب بفورماسيون سكولير يونيفرسيتير. الوغ غادي نمشيو فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو بها. غادي نقلب باش غيعطيني غير لي فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو. علاش؟ حيت فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو هما لي فورماسيون كي سون adressés aux chercheurs d'emploi. يعني ils sont adressés spécialement pour les gens qui cherchent un emploi يعني en chômage. alors غندير هنايا rechercher باش غيعطيني لي فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو. فوالا هاتوما عطاني هنايا اكثر من 10 باج plus que 10 pages ديال لي فورماسيون plus que 10 pages ديال لي فورماسيون. par exemple هادي anglais etc. هذا c'est une formation de la langue. وحاجه اخرى هنايا غنتابعوا لا دات لان كاينين هنايا دي فورماسيون قدامين. هادي 2020 هادشي كله جديد. يعني دابا غير هو هادي باغ اكزومبل لو 1 2020 هذا غيكون ديجا بدات هاد لا فورماسيون ديجا بدات. انا غادي نحاول ندخل هنايا ان مو كلي باش يقلب لي باغ اكزومبل ناخذ سكرتير. نشوفوا شنو غيعطينا. بحال دابا الا بغيت نقلب على دي فورماسيون ديال سكرتير ندير rechercher. فوالا هو عطاني لي فورماسيون اللي كاينين ديال سكرتير. هنايا غادي نفلتري. هنايا درت مو كلي غندير هنايا فلتري. يعني لا فورماسيون غتكون financée par conseil régional ou bien Pôle emploi. la DOM هادي j'ai pas cherché pour savoir c'est quoi la DOM.
انا جو بريفير نقلب على لي فورماسيون ديال كونساي ريجيونال. انا نقول لكم علاش، حيت لا ريجيون فاش كتخرج ان بودجي pour une formation راها حطات داك لو بودجي على داك لا فورماسيون حيت عندها لو بوزوان في داك لا ريجيون. يعني منين تلقاو لا فورماسيون financée par la région, soyez sûr parce qu'il y a un besoin في هاد لي بوست هادو. alors غادي ناخد conseil régional هو غادي filtrer juste les formations les financées par le conseil régional du sud ديال هاد لي ريجيون ديال لو سود. alors ها هما لي فورماسيون اللي كاينين في لو سود في toutes les régions ديال لو سود، يعني في لي ديبارتمون ديال لو سود. alors هنايا كيف قلت لكم غادي نتبعوا لي دات لان كاينين دي فورماسيون كي سون ديجا كومونسي وكاينين ميم دي فورماسيون دي قدامين ومازالين في لو سيت. الوغ غادي نحاولوا نقلبوا على شي فورماسيون اللي مازال ما بدات. بحال دابا هادي لو 12 ماي هادي ديجا بدات. بحال دابا هادي راه ديجا بدات يعني الا تقبلتي في هاد لا فورماسيون هادي راه غادي تقرا في غريتا. كلكم عارفين غريتا كاينه غريتا وكاينه افبا. هادو سو سون دي غروند زيكول كي يعني دي غروند زيكول اللي كيديروا هاد لي فورماسيون بروفيسيونيل بور لي ادولت. الوغ شنو عطاتنا هنايا؟ حيت كيف شفتوا كاملين راني قلبت درت موكلي سكرتير. يمكن لك دير اسيستونت بحال دابا هنايا الا كنتي قاري الدروه اولا قاريه الدروه ولا قاريه ليكونومي يمكن لك تكتبي اي دومين بغيتي غتكتبيه هنايا. الدومين اللي بغيتي غتكتبيه هنايا باش غيعطيك لي فورماسيون في داك الدومين. كيف شفتوا كاملين انا كتبت سكرتير. سي بور سا عطاني كاع لي فورماسيون اللي متعلقين بهذا الدومين هادو. غناخدو شي فورماسيون هنايا. باك برو accueil relation client et usagers grand événements et manifestations sportives en Provence Alpes Côte d'Azur. المهم اللي بغيت نقول لكم هادي لا شونس بالنسبه للناس اللي ما عندهمش اللي قراو الباك وما شدوش. يعني هادي لا شونس باش يشدوا الباك في ان دومين بروفيسيونيل. بحال دابا قريتي الباك ما شديتي. غادي نحاولوا نقلبوا كوم اكزامبل على ان اوتر دومين. باغ اكزومبل الناس اللي قراو كي قلت لكم لو دروا جاوب بان ديبلوم يونيفرسيتير ديال لي زيتود اون دروا ايتترا. جو بروبوز واحد لا فورماسيون اللي فريمون très intéressante. assistante juridique غادي نكتب باش يعطيني لي فورماسيون في هذا لو دومين دا كوم اكزامبل. و حنا غنشوفو بيان سور فينونسي بار لا ريجيون. فوالا هو عطاني لي فورماسيون نورمالمون سو يعطيها. يمكن ما دخلتش شي حاجه. كونسي ريجيونال فوالا غادي نحاول اولا غنكتب غير جوريديك ان مو كلي نشوف شنو غادي يعطي. دير هنايا ريشيرشي
مهم. ما عطانيش داكشي اللي كنقلب عليه. غادي نكتب سكرتير، غادي نحاول اسيستونت جوريديك. دابا حتى الا ما كتبتيش لو مو كوريكت راه ما غاديش يعطيك. فوالا هو عطاني لي فورماسيون ديال اسيستونت جوريديك. كيف قلت لكم هذه سي اون فورماسيون تري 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 انتريسونت، حتى هي كنلقاها بزاف في لي زوفر دومبلوا اي بيان سور فينونسي بار لا ريجيون. هنايا الا لاحظتوا راه كاينه هادي هاد لا فورماسيون هادي ديجا بدات، كانت فيها غير 3 موا. هانتوما كتلاحظوا توجور 3 موا 3 موا. هادي صافي هادي سي اون فورماسيون اللي كتشد غير 3 موا. غنلاحظوا هنايا كاينه واحد لا فورماسيون اللي غادي تبدا في لو 1 سبتمبر وغادي تسالى في لو 30 جوان. سكي في هادي باشولور، يعني النيفو شويه نيفو اكثر من اسيستونت جوريديك. المهم حنا غادي نحاولوا غادي ندخلوا لهاد لا فورماسيون هادي كنظن غادي نلقاوها اون فورماسيون اللي نيفو دو سورتي ديالها يمكن باك بلس 3 او باك بلس 4. هنايا غنشوفوا يعني شنو كيطلبوا باش دير هاد لا فورماسيون هادي. ما كاتبينش دي فوا كتلقاو لا فورماسيون ما كاتبينش عليها حتى شي حاجه. باش نقول لكم هذا سي ان نوفو سيت، هذا سي ان نوفو سيت لي اون كور دو ديفلوبمون، يعني مازال كي اجوتيو دي اوبسيون فيه. هانتوما غنشوفوا هنايا عندنا لا سيسيون فوقاش غادي تبدا لو 1 سبتمبر 2020 وغادي تسالى في لو 30 جوان 2021. يعني هادي راه غتشد 9 موا. هادي فيها 9 موا ديال القرايه. وهذا لو ليو دو فورماسيون، ها لادريس اي بيان سور هادي سي سكي اسونسييل هو هاد نيميرو التليفون. غادي تعيطوا وغادي تسولوا، غادي تاخذوا المعلومات كاع فاش غيجاوبوكم. راه غادي يعطيوكم المعلومات كاع على هاد لا فورماسيون، يعني شنو كتطلب باش ديرها وشحال ديال الوقت وشنو هما لي بيس اللي غتصيفط لهم وشنو هما المؤهلات ديالك الى اخره. هذا الايميل بطبيعه الحال، ها نيميرو التليفون نمرتهم الى يعني باش تاخذ معلومات الى اخره. غادي نحاولوا غادي نحاولوا نقلبوا بشي حاجه اخرى. هذه لاباج الاولى اللي كيعطيك فاش كدير فورماسيون ريشيرش اون فورماسيون. هذه هي لاباج اللي كيعطيك، هذه هي لاباج باش بديت في الاول باش قلبت. باغ اكزومبل غادي ندير هنايا غادي نكتب سكرتير ميديكال. سكرتير ميديكال باش نقول لكم هاد لو دومين سكرتير ميديكال اي اسيستونت ميديكال تا هو مطلوب بزاف، مطلوب في توت لي ريجيون ديال لا فرانس. ان دومين اللي توجور كيلونسيو فيه لي زوفر دومبلوا. غنكتب سكرتير ميديكال وغنكتب هنايا غنكوشي فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو. هنايا غادي vous pouvez préciser. Moi je préfère ne pas préciser باش يعطيك لي فورماسيون كاملين.
باغ واش بغيتي انت كتقلب على شي فورماسيون لي نيفو ديالها باك ولا لي نيفو ديالها باك بلس 2 ولا لي نيفو ديالها باك بلس 3 اكسيتيرا، اولا لي نيفو ديالها قل من الباك اولا سون نيفو سبيسيفيك. كاينين دي فورماسيون ما كيحددولكش يعني لو نيفو شمن نيفو خاص يكون عندك باش دير هاد لا فورماسيون، ولا شمن نيفو كتعطي يعني فورماسيون صافي. جو بريفير بالنسبه للناس اللي واصلين للباك اولا اللي واصلين للليسي ils prennent la formation bac au moins كتكون عندهم واحد ليكيفالونس ديال الباك باش الا بغاو يكملوا من بعد. غندير الوغ باش قلبت هنايا غنقلب غير فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو و سكرتير ميديكال وغندير ريشيرشي. فوالا هو عطاني كاع لي فورماسيون ديال سكرتير ميديكال. غادي نحاولوا نشوفوا شي فورماسيون اللي جديده اللي مازال ما بدات. ناخذ باغ اكزومبل هادي غتبدا في لو 7 سبتمبر 2020 وغادي تسالا في لو 30 مارس 2021 سكي في هادي لا فورماسيون ديال 6 موا. هادي ليكول و لورغانيزم اللي غادي تقرا فيها. غنكليكي على لا فورماسيون باش نشوف لي زانفورماسيون. على هاد لا فورماسيون هادو لي زوبجيكتيف، يعني الا درتي هاد لا فورماسيون شنو هما لي طاش اللي غادي دير في هاد لو بوست هذا. يعني خصك تقرا هادشي كله باش تشوف باش يعني تاخذ فكره على لا فورماسيون. علاش؟ لان اول حاجه كيسولوا عليها فاش كتمشي دوز لونتروتيان، يعني من بعد ما كدوز لو تيست وكتنجح فيه كدوز لونتروتيان، اول حاجه كيسولوا عليها هو هاد لاباج هادي خصك تكون تقراها مزيان، يعني تكون بيان ميموريزي عندك. علاش؟ لان كيقولوا لك اول سؤال كيطرحوا عليك بحال دابا درتي هاد لا فورماسيون ديال سكرتير ميديكال غادي يقولوا لك quelles sont les tâches d'une secrétaire médicale، يعني هادشي اللي هنا خصك تكون عارفه بيان ميموريزي عندك. غنشوفوا كاين كيف قلنا كاين لي زوبجيكتيف، هنايا كاين لو كونتوني يعني شنو لو بروغرام ديال لا فورماسيون. حنايا غنشوفوا شنو لو بروغرام ديال لا فورماسيون. فوالا assister une équipe de la communication ماشي بروغرام ولكن بحال اللي كيدير لك ان ريزومي على لي طاش، يعني او ما تكون هادشي تكون عارفه مسبقا قبل ما تمشي. هادشي تكون عارفه مسبقا قبل ما تمشي لا فورماسيون، قبل ما تمشي لونتروتيان. هنايا لي كونديسيون دونطري شنو كيطلبوا باش دير هاد لا فورماسيون. être âgé de 18 ans ou plus، demandeur d'emploi. فاش كتشوف هادي يعني اوتوماتيكمون تكون مسجل في بول امبلوا. résider en outre-mer هادي كتلقى دي فوا يعني لا كونديسيون ديالهم انك تكون يعني تكون ريزيدون في داك لي ريجيون. modalité de recrutement يعني خصك تكون مسجل في بول امبلوا. ميسيون لوكال هذه بالنسبه للناس اللي عندهم موان دو 26 لا ميسيون لوكال الناس اللي عندهم موان دو 26 راه غيعرفوها. اول ما كتدخل في فرنسا راه كيطلبوا منك تسجل في لا ميسيون لوكال الا كانت عندك اقل من 26 عام. فوالا هادشي اللي لقينا بالنسبه لهاد لو ميتي هادي. الوغ كنظن لو سيت راه واضح باش تقلب على لا فورماسيون باش تاخذ فكره على لا فورماسيون وباش تعرف شنو غادي تقرا في هاد لا فورماسيون اكسيتيرا. اي بيان سور هادي مهمه بزاف حتى هي لو نيميرو دو تليفون. كنظن هادو ما دايرينهاش دي فوا ما كتلقاش نيميرو التليفون، ولا ني كتلقى
هنا دايرين غير لادريس، دايرين غير لادريس. يمكن لك بويسكو الا كنتي قريب لهاد الديبارتمون ولا ساكن في هاد الديبارتمون، يمكن لك تمشي ديريكتومون في ليكول، كتلقى لاسيستونت ادمينستراتيف هي اللي غادي توجهك، وغادي تقول لك كاع، تعطيك المعلومات اللي انت تحتاجها. الا ما لقيتيش النمره التليفون يمكن لك تاخذ النمره، يمكن لك تاخذ لادريس ديالهم، راه كتكون دائما في لاباج، وغادي تمشي عندهم مباشره باش تستفسر. كنتسنى ديما لي كومونتير ديالكم، شي سؤال ولا اي استفسار، وكنتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم.